ما على بالهمش كيفاش حفيظة هذه ولات حفيظة بريكي. عن بالهم رقدت نوض لقيت روحي حفيظة بريكي، وانا تعبت ووقفت وطحت وتحقرت، وحايد معايا درك في الميدان كبار كبار في قبلي في ال domaine et tout. كنت انا في بداياتي كي جيت من قسنطينه نخدم لهم القنادر ويديو يحطوها في حوانتهم ومعروفين ويحطوا اسمهم. ناس نعرفهم درك راهم منافسين ليا، لكن نحمد ربي سبحانه اليوم راني هنا، راني كما يقولون في المستوى تاعهم، ما نقولش احسن لكن الحمد لله. انا بديت ننظم باه نعاون الناس اللي ماشي معروفين، نجيب لهم قنوات، نجيب لهم فنانين يلبسوهم، نجيب، وكل مرة نحسن في مستوى ال event.